شوف المقطع للنهاية وتونس. اذا ما تشوف المقطع للنهاية ما راح تفتهم من السالفة شي ولا راح تستفاد. تحياتنا. يلا اللهم صل على محمد وال محمد. ونرجع معاكم حبايب قلبي فيديو جديد ويوم جديد ان شاء الله يعجبكم حبايب قلبي. وانا جاي ارتب بالبراجة وكان يحط علينا هذا الثار، ثار غريب هسه تو حاط طيوري ميتات جوع. عبد الغني شوف شغلك، جيب لك الشقف. جتي عبد الغني. هاي مو غريب ضيم يعني. جاي شو اسمه، دقيقة اصبر، جاي اعدل البراجة، راح اعزل التور عن البصراوي هاي حتى بعد شنو ما يطلعون سوا. كان يجي يحط علينا هذا. يلا عبد الغني منا، شوف يريد ينزل. امن شقفة، وين الشقف مالته؟ طيب كل شوي تاكل فوق ال. يلا انطي، ترى احترقنا. لايكاتكم حبايب فدوى اروح لكم، والله جاي نتعب. وين الشقف؟ شقف شوف بس، شوف الشقف، شوف فدوى اروح لكم. شقف شبر ونص باقي، رحمة الكعبة شبر ونص. هذا ما جاي يرضى. ايه شنو هاي؟ اجت، اصعد لها فوق، اصعد لها فوق. تريد تنزله؟ يلا نزله بس على كيفك، مو يقوم وتفشلني. مشكلة حارة، الدنيا حارة. ما نطلع البصراوات كلين. نطلع لك كم طير. ايه زواج ما ادري شلون طلع وانا مشغول. يلا شقفة هناك، شقفة لك، شقف شقف من يمك شقف. مشكلة الشقف باقي شبر ونص خرب. ايه هذا عم الشقف وين؟ وين الشقف؟ هذا يمك، هذا ذاك الشقف. عم يودي الطير دينا قامس. دنيا حارة والنوم فرخ. ها شنو؟ شوف وين يريد ينزل. اول ما ينزل اركض له. اوفا اوفا خليه ينزل اوفا. يلا شقفة لا يتعبني، حارة ما اريد. هاي هلو، طير زربحة شو السامع سكل هم يجي يتفلسف براسي يقول لك طير الك والطير ما ادري شنو. عمي الطير غريب، ولك ما ادري طير غريب، لا تقول لي ولا اقول لك. ما نريد نحكي هواي بالسالفة. شو اسمه عبد الغني، بس تعال وخر الكاميرا شوية. سوي بعد زين الطير زين دقيقة. شوف لعيونكم حبايب، لعيون الطيبين شلع قلع. تعال شوف الكارثة، هو الطير تعبان من ساسه لساسه، يعني هو الطير تعبان اصلا. واحد يجي يقول لك ترى ما مجبور اكذب عليك ولا هاي. حبايب قلب خلينا نعوف الصيد، خل تولي هسه الصيد مو وقتها. نجي على الزواج يا بعد روح تعال اسمع السالفة من البداية لأساسها، من البداية للنهاية. شوف هذا التعب، تعب مال سنة. شوف هيك تعب مال سنة صار بيه هيك. ليش؟ قل لي ليش؟ عمي من تشوف طير حلو او طير شو اسمه زين، قول اللهم صل على محمد وال محمد. عمي عينك، عينك فدوى روح لك عينك، ترى دمرتونا. نشرت مقطع بالتيك توك، ستوري مال الزواجل، يوم تاني انضربن من 20 فرق بقت بس شو اسمه، من 20 فرق بقت، شوف بقت بس 2. شوف هذا حالهم يوميا شامر لي 3 2 4 5، هذا حالي. شوف ضربني كايسل، عيون الناس ما ترحم. عمي عينك ترى ما تسوى الدنيا. هذا الجاي نتعب عليها. صار لي شو اسمه ابزر، صار لي تقريبا ايش قد 5 اشهر، وتاليته هذا يبقى من عندهن. تعال شوف الحجول، يوميا مطلع لي حجل. شوف. شوف دهاك استلم، شوف شوف تشوف من ورا عيون الناس. يوميا شامر لي فرخات. الله يقبل محمد، رحمة لدينك، رحمة لأمة محمد. عينك من تشوف طير حلو او شي، عينك عينك عمي، عينك رحمة لدينك، عينك لا تكفرنا. يلا فدوى لكم، فدوى لكم حبايب قلبي. شنو هذا؟ الشاي هم اكو احلى من الشاي. بس ما هاي السالفة هم. امس يا ساعة طلعت الطيور؟ بال6:30 الصبح. لقيت جيراننا شو تسوي؟ طيوري هالايام جاي ينزلون يمهم، هم عندهم طيور بس ما يطلعون باليوم مرة لو ما يطلعون. انا الطيور اطلعهن اخليهم برا يوم كامل، اخليهم برا ما عليه شي، تونس بيهن. شوف راح هسه طير راح قبل على سطحهم. شو مسوين؟ طالعين طير عندهم مريض، يعني كلش مريض، دينا قامس، بحيث جميع انواع الامراض تلقى بيه، سامونيلا، نيكاس، ما ادري شلون طير، ما ادري شلون ما يشمرونه، ما يذبحونه، هاي الدرجة الطير تعبان. شو مسوي؟ مطلعين ذاك الطير مخلينها ويا شنو؟ ويا طيوري، لان الطيور شوف جاي ينزل بسطحهم، لان انا ما جاي انطي اكل، الطيور جاي ينزل بسطحهم. صراحة الصوج بيه، بس انت يعني جار وهيك يسوي، خلي الطير المريض ويا الطيور حتى شنو؟ طيوري هم يتمرضن. مو لا اخلاق جناي هاي، لا هاد صراحة ما ادري شو احكي، والصوج بيه يعني صوج بيه. ها تذكرت حبايب، جبت غاز. شوف جبت غاز 1 2 3 4، 4 ابطال هنا. هذا الغريب بس شوف طيور لحد هسه ما بهن، شو يسمونها، فالول وما ادري شنو، شوف ما بهن الحمد لله. اذا بقت هيك طيور ما طلع بيهن فالولة الفرخات، ان شاء الله انشر لكم الطريقة مالته. واذا طلعت بيهن فالولة لا والله ما نشره، لان انا قبل ما اجرب شي، قبل ما اوصل على الحل واسويه بيدي، لا مستحيل انشر شي. شو اسمه، شوف ما بيهن فالولة ما شاء الله، ما بيهن نظيفات دني مال البصراويات. اللهم صل على محمد وآل محمد. ها يعني اذا ما اجرب شي، اسوي تجربة بيدي شي على شي، ما نشره. خلينا ننطر بعد اسبوع، اذا طلعت السالفة صدق بيها علاج، يعني ما يطلعون فالولة، ان شاء الله نشر لكم طريقة. اذا طلعت ما بيها فايدة، لا والله لا نشر ولا هم يحزنون. وتحياتنا لكم حبايب قلب. لهنا نقطع ونرجع لكم. ابوي ابوي ابوي، نزلت للبيت حتى اسوي نرجيله وصعد، سويت نرجيله وصعدت ركض، وكان القى هذا التار حاط. شوف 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 شوف، خلنا نعطي اكل، اكل يا معودين، اكل لا يروح، مو طير طرقاعه. قبل سلم لي. يعني شفتوا الغريب مو اصلا ما لحقت اطلع الاكل قبل طار، ما انطاني مجال اصلا اصور. الله وكيلكم يعني ما شايف هيك غريب نشر، اول مرة جاي اشوف هيك شي. الكعبة ماكو هيك حكي، رحمة للكعبة، رحمة لدينكم. يعني واحد يريد يصور يتونس، يونس الوادم وياه. انا ثالثة لو ما صايدين احسن. صدنا هذا الجربوع، شفتوا شلون غريب راح طرقاعة كانت تهزه. هذا البصراويات عزلناهن على صفحة، بعد ما نطلع الطيور كلهن سوا نطلع كل من وحدها. البصراوات هسه خلي يطلعون ما بيها شي، لان وهسه البصراوات اكو برا كم طير. يعني شفتوا الغريب، والله العظيم ماكو هيج سالفة. هاي صابني. مشكلة الطيور دينا كان بس ما حد يقوم. غريب راح منا. مشكلة الطيور دينا قامز، ما حد يقوم، ما ادري ايش مالهن اليوم. وحارة نلقي لها مخلصات. ما فيش سالفة، والله ما فيش سالفة. هيك فيلم هندي ما شايف انا. بس شو اسمه، رحت حتى اجيب الاكل، طيب اكل لو ادري هيك اصلا ما اصور قبل اشكفه واقول لكم هاي الصيد، بس مشكلة ما حد يصدق. يا هو تقول له هاي الصيد هيك، يقول لك جاي تكذب ما ادري شني. ما مجبور اكذب عليك يا بعد روح انت. وشفت انتو قدامكم اول ما رحت حتى اجيب الاكل، والله ما لحقت حتى اجيب الاكل. شو اسمه، قبل قام وطار، يقول لك في مال الله راح اروح لاهلي، سلمني. نقطع ونرجع لكم. بس شوف لي هذا الطير اللي جايبها اليوم، شوف، واريدك تقدر سعر الطير قبل ما اقول لك اياه. شوف، بسم الله يا بسم الله يا الله، توكلنا عليك. لقيتها غريب. شنو صارت هاي يا معودين؟ خلينا نفتحها وارجع لكم. والله ما ارجع ولا شيء. هيك شوف، طير صراحة حلوة كلش كلش كلش، بس مشكلته تدرون شنو؟ طير نص ردن، لا ديل لا جناح. تشوف والله عنده خلقة كارثة، رس قديم، يعني الطرقاعة مو طير، بداعة الطيور، يعني طير واحد على واحد، بس مشكلته نص ردن. شو نسوي؟ احنا ما ضل عندنا شغل وعمل، نجيب العطلات ونخليهم بالبيت. انا جبتها ب3000، بس صراحة يعني اللبخة مالتها شوف لي بيها لبخة حلوة، يعني هيك طيور قبل كم سنة يعني ما تلقى الا شي قليل كلش كلش، بس هسه صارت هواي. 3000 الله يقبل محمد رب الحلو. والله قبل كنت اشتريها ب7 ب8 تيك، هسه ماكو، انتهت سوقهن انتهت. وطير ذكي الى درجة، ايش قد مشتري والله العظيم، ايش قد ما اشتري اجيب ازاوجهن اطيرهن يروحن، ازاوجهن اطيرهن يروح على صاحب. بس هذا الطير اشتريتها من واحد كان جايبها من الجرية، قلت خل اجيبها، وين تروح بعد انت؟ تحياتنا، like حبايب للمقطع واشتراك حتى نستمر وياكم. خلينا نصور دني هم. ما شاء الله، بسم الله. تاكل صاحبك اللي يقول لك ما تقدر تبزر بالصيف. تحياتنا لكم. صح مطلعين شو اسمه بس قليل كلش. هذا لها فوائد هواي، بس خلينا نجرب، خلي يكبر الفرخات. اذا بقينا على هاي الحطة اشرح لكم سالفة القاس. تحياتنا لكم.